ال fatty chain. شلون هسه بس مجرد شلون اعرف ال fatty chain liver موجود؟ شو اشوف بي؟ اشوف بي هاي مثل هاي ال brown pigment، مثل القى brown pigment موجود بي، والقى شنو؟ هاي spaces، هاي spaces، small spaces منتشرة بكل مكان. زين، هاي فراغات موجوده، وتلقى بيه شوية ال liver صاير بيه مثل لون حمار، لون على جوزي. زين، فهذا صاير بيه fatty change. زين، لان هاي ال spaces المفروض انه filled with lipid، بس بال slide تصير بس space لين تروح by fixation. okay، زين. بعد. okay، هاي ال spaces، القى وايد spaces موجوده، والقى شنو بعد؟ القى ال nucleus مدفوعة periphery، صايرة مدفوعة يعني لل spaces، اتجاه ال space. شوف هسه ال nucleus شلون صايره، يعني المفروض مو يصير بال center، السهم مو ال nucleus صاير بال center، المفروض صاير باتجاه ال periphery، باتجاه ال spaces. okay، احكيها. تبدي بالبداية microvesicular steatosis، وبعدين تصير macrovesicular steatosis. اي، small vacuoles بعدين large vacuoles. بس شلون اعرفه؟ انه القى هنا هسه صبغه، القى صبغة brown، زين، وكلها spaces، مليان spaces.